كل شيء بالحياة يتحول إلى ذكي. رأينا أشواك وملاعق، ورأينا فرشاة أسنان، ورأينا مطبخ يتحول إلى ذكي. والآن شركة سليب نمبر كشفت عن السرير الذكي X12، وهو سرير مزود بعدد كبير من المستشعرات، والهدف منها هو مراقبة طريقة النوم وطريقة التنفس ونبضات القلب. وذكرت الشركة أن السرير كافي لاستيعاب شخصين، كل شخص يمكنه التعديل على وضعية النوم بالطريقة اللي يريدها. وأفضل ميزة موجودة في هذا السرير هي خاصية البارتنر سنور، والتي تقوم بإلغاء صوت الشخير الذي يظهر من الزوج أو الزوجة. ولأنه ذكي، حيث يمكن التحكم بهذا السرير من خلال تطبيق يمكن تنصيبه على الهواتف الذكية، والذي من خلاله يمكن متابعة وضعية النوم أو درجة الحرارة أو الدفء التي يوفرها هذا السرير خلال فصل الشتاء.